وبداو يتناسوها. احنا دائما مع فلسطين، ظالمه او مظلومه، ونقول لهم باللي المقاومة المقاومة المقاومه. اما لا، نقول لهم باللي المقاومة هي اللي تجيب لكم حقكم، ورانا معاكم حتى لاخر قطرة دم.